جيت خصيصا يعني المغرب باش نتفرج انا سميتو المراة ديالي والابن ديالي اللي تا هو كيلعب في واحد الفرقة مزيانه بزاف في المانيا. في الألمان؟ عالي نيشان. والحمد لله، ان شاء الله اليوم يربحوا ويفرحونا كاملين ان شاء الله. يعني جيتي خصيصا باش تسيبورتي المغرب، يعني اش بان لك يعني خلينا في الخدمة ديالنا وكل شيء تما باش نجيو نشجعوا اليوم ان شاء الله المغرب. واش بان لك يعني في هذه المشاركة هذه؟ ان شاء الله تكون خير. ان شاء الله، ضروري. المغرب ان شاء الله راه واصل بينا، يعني ولا خصها تقارن مع اوروبا، ماشي مع افريقيا ولا شي حاجه، ولا تقارن مع اوروبا، الحمد لله. يعني كتمنى المجيه من الالمان للمغرب ما تكون فيها الخير. ضروري ضروري ضروري، ان شاء الله. تبارك الله عليك. اول مرة غتجي للستاد؟ اه، ثاني مرة. يعني كي جاك ستاد؟ يعني déjà دخلتي ليه؟ ما شاء الله، داروا كلشي مقاد، دخله ما كاينش الزحام، وصلنا مزيان، كلشي organisé، الحمد لله. On attend de voir le match à l'intérieur. بان لي واقيلا جيتي للمغرب على قبل la CAN. Ah, on vient du nord de la France, de Lille, juste pour la CAN. On vient en équipe de 4 personnes en voiture. اه، ما شاء الله. وصلنا غير اليوم في الصباح. ما شاء الله. Voilà. Ouais, vas-y. تبارك الله عليك. على سلامتكم. الله يسلمك خويا. كي درتوا مع الطريق؟ الله يسلم، الحمد لله، كل شيء. الحمد لله، وصلتوا بعدا مع الوقت، مع البداية ديال الكان. يعني كيفاش كتوقع الماتش ديال اليوم؟ والله ان شاء الله النتيجة تكون مربحة بواحد 4-0 ان شاء الله، ضروري النتيجة ان شاء الله. يعني وتبارك الله، النظام في المغرب يا سلام، الحمد يعني لله. التنظيم يعني بحال راك في l'Europe. الحمد لله، احسن من l'Europe. اه، ما شاء الله. احسن من la Russie، احسن من قطر. وديما مغرب، الحمد لله. تبارك الله. وامطار الخير. الحمد لله. والحمد لله، كل شيء، ما كاين غير النتيجة ان شاء الله.